القفز العالي. كما كتعرفوا هاد لو سون اون هوتور حتى هو كيعتبر انه كومبليكي شويه، كيعتبر انه صعيب على بزاف د المدربين والعدائين كيجيهم انه فيه بلوس دو تكنيك. من ان شاء الله غادي نحاولوا اننا نديروا نديطايو ان شاء الله هاد لو سون ونديكورتيكيو دي فاز ونهضروا عليه بشويه بشويه ان شاء الله، على اساس ان يجي سهل ونتعلموا كيفاش اننا نخدموا مع الوليدات. وكنبغي نبدا بواحد الحدث اللي مهم في هذا، بغي نبدا بواحد الحدث اللي هو مهم في هذا لو سون هوتور ولا الرتب العالي. الحدث اللي كان وقع في لي جوز اولمبيك دو مكسيكو في مكسيكو 1968. حدث صراحه اللي كان واحد اون غون ترانسفورماسيون ديال لا تكنيك ديال لو سون اون هوتور. كما كتعرفوا كاملين ان كان لو سون اون هوتور كان العدائين مطالبين انهم ينقزوا برجل وحده. الا نقز بجوج رجلين دار لامبولسيون بجوج رجلين كتعتبر خطا، دونك مطالب انه يدير لامبولسيون او الارتكاز يديروا بقدم واحده. دونك هنا كانوا عدائين كينقزوا سو فورم ديال السيزو ولا فونترال. كانت هاد لي تكنيك اللي كانوا اغلبيه كينقزوا بالفونترال، حيت شفنا في ليستوريك ديال التكنيك. الوغ قلنا في لي جوز اولمبيك دو مكسيكو 1968 جا واحد لو جون سوتور اللي كان امريكان اللي سميتو ديك فوسبوري. هاد ديك فوسبوري اللي هو كان ان جون سوتور امريكان جا ودار واحد الطريقه مختلفه على الاعتياديه اللي كان كيتعرفوها العدائين بيناتهم، وجا ونقز بالظهر ديالو. ما نقش فونترال على ما داش الفرانشيسمون د لا بار على كرش ديالو او لا بالسيزو، دارها بالظهر ديالو. فاذا به الجمهور بغاو كيضحكوا، جاتهم ان هذه التكنيك اللي جديده وتعجبوا بهذه التكنيك هذه، بقى كيضحكوا. فسرعان ما الضحكات ديالهم تبدلات مني داك لو سبيكر ولا لانيماتور ميكرو اللي قال لهم فوالا هاد لو سو il venait de sauter 2 متر 24 جوج الامتار و24. وبهذا الرقم هذا انا حيد لو ريكور اولمبيك ديال برونيل، واحد اتليت روسي من لا روسي، ولا شامبيون اولمبيك هاد لو جون سوتور امريكان. دونك هنا سرعان ما دوك الجمهور ديك الضحكات ديالهم تحولات وبداو وقفوا كيصفقوا عليه هذا. فاذا به لي شيرشور في لا بيوميكانيك، في لي شيرشور، في كاع في لا فيزيولوجي، كلشي جا يعني كاع لي شيرشور جاو كيقلبوا كيقولوا كيفاش ان هاد لا تكنيك عطات هاد لا بيرفورمانس اللي ريكور اولمبيك. وجاو كان الناس كيقلبوا، فاذا بقاو هاد التكنيك انها مزيانه وبدات كتستعمل وتسمات بالسميه ديال هاد لو جون سوتور امريكان اللي هو ديك فوسبوري، وكتسميوها فوسبوري فلوب هاد لا تكنيك هذه. اذا هذه كمقدمه باش نبداو ليكسبوزي ديالنا. اذا لو بلان كما كتشوفوا هنا، لو بلان ديالنا ما بانش هاد شنو كتبت عليه، مي غادي نهضر على واحد لانتروداكسيون على السون هوتور، لا ديفينيسيون ديال لو سون اون هوتور، لي فاز تكنيك كما اتفقنا البارح كنديروا لا ميم زعما لا ميم بروسيدور اللي غادي نمشيو بها ان شاء الله في هاد ليكسبوزي ديالنا. كنقبطوا لو سون اون هوتور وكنحاولوا اننا نقسموه لي فاز ونشرحوا كل فاز بوحدها ونشوفوا لي ديمارش بيداغوجيك بلا فورماسيون ديال لي جون سوتور في لا هوتور، ونديروا كما اتفقنا اننا نديروا واحد لاكس خاص بالديمارش دي ميسكولاسيون او رونفورسمون ميسكولار. اذا كوم انتروداكسيون لو سون اون هوتور، والبارح قلت واحد الجمله اتفقنا عليها او لا هضرنا فيها، قلنا انه واخا كيتسمى لو سون اون هوتور، وي سي فريمون سي اون هوتور فيغ نحو الاعلى، ولكن لقاو ان العداء ملي كيدير ديك القفزه في القفز العالي كيمشي تقريبا 4 الامتار الى الامام. اذا واخا كيمشي 2 متر للاعلى، ولكن 4 الامتار ماشي با فاسيل انا فيغ الامام. اذا هنا هنا مهمه النقطه هذه باش لي زونترينور مع العدائين ولا لي جون اتليت يبداو معاهم دي ديمارش بيداغوجيك اللي نقلبوا على لا هوتور مي اون افون فيغ لاريير فيغ لافون. اذا لابرونتيساج ديال لو سون هوتور كيخلينا نشوفوا باش نتعلموا الوليدات خصنا لا بدا نعرفوا لو او نيفو او لا ان اتليت في الهو نيفو كيفاش كيدير لا تكنيك ديالو في السون هوتور، وكنحاولوا اننا ادابتيوها
وكما قلت كما هضرنا البارح هضرنا على ان كنديكورتيكيو هذيك لا تكنيك بشويه بشويه وكنحاولوا نقدموها لي زاتليت اللي هما دي جون اتليت. و سا دوبل كومبريونسيون ديال لا هوتور مع ديال لو او نيفو مع لي جون اتليت كتعطينا دي كلي بوغ لا فورماسيون دي جون اتليت في سو اون هوتور. دونك كوم ديفينيسيون كتعريف القفز العالي، لا هوتور est une épreuve à vitesse contrôlée. والبارح اتفقنا وقلنا ان القفز الطولي هو فيه لا فيتاس مهمه بزاف، وكما احد المتدخلين قال لنا ودي راه السرعه مهمه، قداش ما كانت السرعه قداش ما كتكون الطاقه انطلاقا من لا فورمول ديال الطاقه اللي كتساوي 1 دومي سور ام في او كاري. جو بونس هاد لا فورمول هذه. اذا السرعه مهمه بالنسبه للقفز الطولي. ففي القفز العالي السرعه مهمه، ولكن ماشي بديك النسبه الكبيره ديال القفز الطولي اللي كتحدد لنا لا بيرفورمانس. لا، هنا عندنا واحد لا فيتاس اللي كونترولابل اللي خصو يتحكم فيها الاتليت باش يدير لو سو ديالو. مي غادي نشوفوا امتى كنستعملوا لا فيتاس في سو اون هوتور. اذا كما قلنا هنا بالنسبه للاقتراب حتى هي بروغريسيفمون اكسيليري، كيجي العداء بواحد لا فيتاس كيجمعها كيدير لا كرياسيون ديال لا فيتاس ديالو بشويه بشويه، ابري عاد كيدخل باش كيدير لامبولسيون و لو سو ديالو. اذا بالنسبه لي فاز تكنيك ديال لو سو اون هوتور هما هادو تقريبا كيتشابهوا مع لي فاز تكنيك ديال السو لونغور. عندنا هنا الاقتراب اللي هي لا كورس دي لون، وعندنا الارتكاز اللي هي لامبولسيون، والمرحله الهوائيه لونفول، اي في لا فان عندنا لا ريسبسيون. اذا هادو هما المراحل: كورس دي لون، امبولسيون، انفول، ريسبسيون. داكو نبداو بالكورس دي لون. بالنسبه لا كورس دي لون هي مهمه بزاف في القفز العالي، مهمه بزاف و سي ترو تكنيك، واحتاج مجموعه من المهارات باش العداء يقدر يدير هذا القفز العالي ولا هاد لا كورس دي لون. هي بالنسبه لوبجيكتيف ديالها جينيري لا فيتاس اوبتيمال اي نون ماكسيمال. هي كتكون واحد لا فيتاس اللي اوبتيمال اللي العداء كيتحكم في لا كورس ديالو. وحتى هي كنقسموها لجوج. كاين لا كورس دي لون ا اون فورم دو جي. تو دابور دروا كاينه واحد لا كورس اللي كتكون مستقيمه كما شفتوا في هذا الرسم اللي تحت هنايا فوالا كاينه 2 متر لا 4 متر. اذا من هذا السهيم هذا ديال 4 متر الاخر من قدام كتكون كما مرسوم هنا هذا الخط هذا مستقيمه لا كورس بواحد دغوات هاد لا كورس. ابري عاد كيجي لو فيراج ديال كتجي. دونك هنا كنقسموا لا كورس دي لون لجوج ديال لي كورس. لا كورس الاولى اللي قلنا دغوات فيها من 3 حتى 6 د لي فولي على حسب العداء وعلى حسب بزاف ديال لي ديتيرمينون. بوي كتجي ان كورفي اللي كتجي سو فورم ديال واحد الفيراج اللي فيها 4 ولا 5 د لي فولي. وهذا الشيء مهم، خصنا نركزوا مع العدائين نعرفوا واش كيديروا 4 ولا 5 د لي فولي بالنسبه للاتليت. دونك لا بوز دابوي pour les premières foulées se fait en plante. L'inclinaison du corps est légèrement en avant pour les premières foulées. إذا كما كنقول دائما بالنسبه للديبار ديال هاد لا كورس هادي كنعرفوا ان لا فيتاس اي ايكال ا زيرو، وكيتم لا كرياسيون ديال لا فيتاس او لا انتاج الطاقه اوتوماتيكمون كيكون العداء انكليني. دائما هذه مهمه في لا كورس. ملي كيكون كيبغي نديروا انتاج الطاقه ولا نجمعوا الطاقه لا في 100 متر لا في جميع لي كورس كتكون ان الاتليت كيحاول يكون انكليني فيغ لافون باش كيجمع الطاقه. داك الفخوطمون مع لاغ ما يكونش كبير بزاف حتى كيجمع يدير واحد 2 ولا 3 با. ابري عاد كيوقف عاوتاني باش كيمشي كيكون جمع شويه ديال لا فيتاس. Donc la vitesse augmente progressivement tout au long de la course d'élan. بالنسبه لي ديرنيي فولي اللي هما مهمين اللي كيشكلوا لنا هو البريباراسيون لامبولسيون. وهنا العداء كما قلنا هذه لا كورس الثانيه اللي هضرنا عليها. قلنا ان لا كورس الاولى كتكون دغوات او لا كتكون مستقيمه، ولا كورس الثانيه كتجي سو فورم ديال واحد بحال دائره او قوس اللي كيجي انه انكورفي. دونك في هاد لي كاركتيرستيك ديال هاد لا تكنيك هادي لا فريكونس منك. دونك هادي مهمه بزاف. ملي كنكونوا العداء ديالنا كيقترب من هذاك لو فيراج خص لا بدا ان يزيد في لا فيتاس. خصو يزيد في لا فيتاس، ولكن خاصها ان اونترينمون. علاش ملي كيدخل الا جاب لا فيتاس شويه امبورطونت مهمه كما قلنا كاينه واحد لي فورس اللي هما سونتري بيت او سونتري فوج. هذوك لي فورس كيخليو انه كيديزيكيليبرا وما تيقدرش انه يتحكم في راسو. دونك انا بون اتليت هو خصو يتريني على هاد لو ديزيكيليبر
في هذاك لو فيراج باش يقدر يدير لامبولسيون ديالو اون توت ويكون متحكم في لو كور ديالو. دونك في هذا الفيراج لو كور سانكلين vers l'intérieur, l'angle dépend de la vitesse d'approche, l'inclinaison en avant se réduit, le corps est droit, le centre de masse s'abaisse légèrement sur l'avant-dernier appui. كما قلنا في القفز الطولي هو كيتشابه في هذه القضيه ديال لامبولسيون لان اتفقنا وقلنا ان بوغ لو ترانسفير ديال هذيك لينيرجي اللي جايبين باش نحولوها لانسو تيخصها داك لو ترانسفير. لو ترانسفير ما كيدير على لو كور ديالنا الا اذا كان بيان غيني وكان في واحد لا لين يكون مستقيم او بيان غيني. سا فو دير ديك l'alignement اللي هضرنا عليها وقلنا l'alignement cheville bassin épaule حتى هي كتكون هنايا في هذا لو سو اون هوتور باش لاتليت يقدر يدير ترانسفير ديال لو سو ديالو. دونك بوسي اكتيف دو بيي droit sur l'avant-dernier foulée. l'avant-dernier foulée هي مهمه وتيكون داك لابيسمون ديال لو سونتر دو غرافيتي. بالنسبه لا فاز ديال لامبولسيون l'objectif ديالها هي maximiser la vitesse verticale et initier les rotations nécessaires au franchissement de la barre. Donc بالنسبه هاد لا فاز دامبولسيون حتى هي مهمه واللي نركزوا عليه هو كما قلت لكم في القفز الطولي كيفاش العدا خصو يحط رجلو. بالنسبه لهنايا في هذا لو سو اون هوتور خص الاتليت يحط رجلو بواحد الطريقه سليمه لان اغلبيه ديال العدائين كيجري ملي كيقرب لامبولسيون باش يدير لامبولسيون تيقول خص كيفكر في هذيك لا روتاسيون اللي كيدار باش يدوز بظهرو وكيحط رجلو عوجه باش تسهل عليه لا روتاسيون الوغ كو سي فو او سي با جوست. هذه خطا فادح ويقدر العداء يتبليسها. خصو يحط رجلو بطريقه صحيحه باش يتحمل داك لا فورس او مومون ديال لامبولسيون. وقلنا راه لامبولسيون فيها واحد لا فورس كبيره بزاف واللي شاف فيكم لا فيديو ديال ستيفان اولم اللي كيقولوا في ذاك لا فيديو كتبوا ان ستيفان اولم عنده 650 كيلوغرام في لامبولسيون دوك الرجل. دونك كتحمل هاد لا فورس كامله. دونك سي با فاسيل. كنهضروا في الهو نيفو بالنسبه لا بيرفورمانس ديال ستيفان اولم. مي بالنسبه لينا لي جون ديالنا خصهم يديروا لا بوزي ديال لو بي ديالهم دون فاسون كوريكت وتكون صحيحه اللي غادي نهضروا عليها. بالنسبه هذه في لا فوتو الاولى شوف كيفاش حط رجلو لهذا الاتليت هذا. حط رجلو بهذه الطريقه كتشوف تقريبا لابار الاولى اللي راه حداه لابار الثانيه من موراها داك القنت تما تشوف الرجل ديالو زعما الاتجاه ديال لا بوزي ديال الرجل تكون في هذاك الاتجاه. وهنا راه مدورين عليها بهذا السيركل روج. وكما قلت كنشوفوا هنا لابيسمون ديال سونتر دو غرافيتي في لا فوتو الثانيه. لا فوتو الثالثه كنشوفوا لالينيومون ديال شوفي باسان ايبول اوكي ابري كنمشيو فيغ لا بار وكنحاول تكون اليد ديالنا كتسمى هي اللي كتقيدينا باش يكون التراجيكتوار ديالنا صحيح. بالنسبه لا فاز دامبولسيون حتى هي مهمه قلنا وكنقدروا نديفينيوها كوم لا ديفورماسيون trajectoire du centre de gravité du centre de l'athlète ou de l'ensemble du corps engin lors du dernier appui. Donc l'impulsion aussi appel impulsion, il commence à la posée du pied, l'appel et se termine lorsque le pied quitte le sol. Donc كتبدا ملي كتحط الرجل ديالنا ديال لامبولسيون كتحط في الارض وكتسالى ملي كيكون هذيك الرجل كتكيتي لو سول. Donc cette phase d'appel nécessite obligatoirement une préparation préalable اللي هضرنا عليها وقلنا واحد لا فورس كتكون مهمه اللي كتسمى لا بريباراسيون à l'appel au plus communément la liaison qu'on s'appelle. Donc كتسمى هاد لامبولسيون ولا قلنا هاد البريباراسيون كتسمى لا ليزون كور سابيل باش تكون خص العداء يترينيو عليها باش يقدروا يديروا لا ليزون كور سابيل تكون صحيحه ولا كتسمى امبولسيون ولا ابيل. هادو المصطلحات اللي كيتسماو بالنسبه للامبولسيون. دونك بالنسبه للامبولسيون خصنا نعرفوا كما قلنا بالنسبه للهو نيفو كيفاش دايره الامبولسيون ديالهم كيفاش داك اللي سمينا لا شارج كونيتيف كيفاش كيتفكر لو هو نيفو عنده لا بيرسيبسيون ديالو كيفاش لا بيرسيبسيون ديال ان اتليت ان جون اتليت. فبالنسبه للو جون اتليت كاين ان بروبليم هنا العدائين ديالنا اللي كيكونوا يلاه دي جو لي زونفون تيفكروا كيفاش لا بيرسيبسيون ديالو كيفاش كيفكروا لهذيك لابار. دونك كاين هنا ما يسمى اون امبولسيون باغ ديسو اون امبولسيون باغ ديسو.
دونك باغ ديسو هي اللي كيديروا لي جون المبتدئين لي ديبيتون كيجي كيجريش تيفكر غير ديك لابا خصني ننقزها وكيبقى يفكر فاش كيفكر خص غير رجليه يدوزو وكتلقى كيسبق رجليه هما الاولين. هذه مهمه بالنسبه لي ديبيتون. خصنا لي ديبيتون يعرف ان يدير لامبولسيون بدا كوريكت صحيحه ويمشي بيديه. يعني كنشوفوا في واحد لا سيتوياسيون دو ريفيرونس اللي جبتها لكم اليوم باش نديروا كيدير واحد فرانشيسمون د لا بار سو فورم ديال واحد الفوزي واحد الصاروخ. يحاول يمشي دائما يمشي بصاروخ ما يمشيش بان رجليه هما الاولين وكيبقى له باسان ديالو هابط ورجليه بحال السيزو. السيزو هي سيتوياسيون دابرونتيساج اللي كيديروها لي زونترينور مزيانه مهمه. مي لا بيرسيبسيون ما خصهاش تكون هي هذه. وانا العدائين كيبقى يجي كيجري كيهز رجليه هما الاولين يدوزو كيقيس لا بار بالباسان ديالو ولا بالكور ديالو الوغ كو لا تكنيك من الاول خطا. سي با سا. خصو يفكر دائما لونترينور يبدل لا بيرسيبسيون ديال الاتليت ويفكر انه اتاكي لا بار بالكتاف ديالو ولا بيدو هما الاولين باش يستعمل ديك لامبولسيون اللي كتكون صحيحه. الوغ بالنسبه للاو نيفو كيشوفوا لا بار باغ ديسو يعني كيشوف لا بار من الفوق وكيحاول ان كيما شفتوا ستيفان اولم فوالا لامبولسيون ديالو هنا كيفاش دايره. لامبولسيون كنشوف ان يدو كيفاش غاديه فيغ لا بار بور تراسي لو تراجيكتوار ديال هذاك الاتليت. دونك هذا هو المهم بالنسبه للاو نيفو بالنسبه لي زاتليت اللي هما لي ديبيتون. او سون هوتور لو سوتور دو بلو دو او نيفو باس باغ ديسو en hauteur car son corps est aligné comme un bâton. هنا كيكون بحال شي عصا. لو كور ديالو كما قلنا لالينيمون ديال لا شوفي باسان ايبول كيكون بحال واحد لو باتون كي بوت دونك il tourne en l'air. ملي كيخص لاتليت يبداو بهاد لا بيرسيبسيون هذه هي اللي كتعطيهم انهم يديروا لو سون اون هوتور دون فاسون اللي صحيحه. وكنديروا واحد لا سيتوياسيون اللي غادي نشوفوها كتسمى لا سيتوياسيون دو ريفيرونس ديال لا فوزي اللي غادي نشوفوها مع الزاتليت ديالنا. دونك كندوزو لا فاز دونفول دونك الفرانشيسمون دو لا بار. Donc la position d'impulsion est tenue tant que le corps gagne de la hauteur. Le bras conducteur est fixé au passe par-dessus de la barre. Donc كنسالي l'impulsion كندير l'impulsion نكمل l'impulsion ديالي من موراها كتجي هذيك لو بغا كوندكتور اللي قلنا كتراسي لي التراجيكتوار ديال لا بار لا تراجيكتوار اللي غادي يمشي فيه لاتليت بور فرونشير لا بار. دونك هنا لي جونو كنحاول نطلبوا في لا فاز ايغيان ولا لا فاز دونفول من لاتليت انه يخلي من ديك لا جامب ليبر ديالو يخليها شويه ايكارتي بارابور لوتر جامب باش يكون لي جامب ايكارتي. علاش كنطلبوا من لاتليت يكونوا لي جامب ديالو ايكارتي ولا يكون حل رجليه على اساس باش تكون لا كولون فيرتيبرال كتعطي واحد البيرمي زعما لا كولون فيرتيبرال واحد سيغتان سوبليس او نيفو ديال لا كولون فيرتيبرال باش يقدر يدير داك الكومبراج ويكون فاسيل. باغ كونطخ الا خلى رجليه مسدودين كيجي الكومبراج سالم كيصعب عليه الكومبراج او نيفو ديال لا كولون فيرتيبرال. دونك هنا نقدروا نقولوا ان لا سوبليس مهمه بور لي زاتليت ديال لا هوتور وخص الفو دي زونترينمون pour des entraînements de la souplesse, surtout la souplesse de la colonne vertébrale des athlètes ديالنا. فوالا هنا واحد لو شيما اللي هذا الدوكيومون غنصيفطو لكم هذا الباوربوينت هذا ونعطيكم الدوكيومون اللي خديت منه لي دوني تاعو نعطي الاخوان بور بارطاجي لانفورماسيون. دونك هنا لا فاز دونفول هي هذه لا جامب ليبر اللي هضرت عليها هي الرجل اليمينيه ديال العداء. شوف الرجل اليمين كيفاش يدير. اول حاجه كيسبق يديه هما الاولين والكتاف ديالو كيدوزوا لا بار من موراها كتجي الرجل ديالو لا جامب ليبر اللي كيخليها ايكارتي باش يحاول تكون واحد لا سوبليس او نيفو ديال لا كولون فيرتيبرال. ابري كيهبط راسو باش كتعطي التقوس ديال الظهر ديالو كيكون بواحد التقوس كبير او مزيان. راس ما هبط راسو اللور كتكون كيكون كتعطي واحد التقوس او نيفو ديال لا كولون فيرتيبرال اللي كيسهل عليه باش انه يدير. هنا من موراها مباشره كتجي لا ريسبسيون. اون فوا كيدوز لو باسان ديالو فوق لا بار لاتليت كيدير كيسمى الكاس. الكاس هو حاجه كيسمى رمني. ملي كيدوز فوق لا بار كيدوز الكتاف ديالو اون فوا كيدوز لو باسان كيهبط لو باسان باش رجليه يطلعوا عاوتاني ما يبقاوش هما هابطين. لان قلنا في لا فاز اللي قبل منها لا فاز دونفول قلنا انه تيكون كيدير داك لاخ ولا الكومبراج تيكون على سو فورم ديال واحد القوس ياك. ملي كيدوز لو باسان ديالو الكاس
كيهبط له باسان ديالو باش يطلعوا رجليه، وكنطلبوا منه انه ما يبقاش خلي راسو راجع للور بزاف كما قلنا في الاول باش تكون داك التقوس خصو يرجع راسو للور. كنطلبوا منه انه يعاود يرد راسو، يحاول داك لو مونطون ديالو يلصق في الصدر ديالو، يعني تحت الفم ديالو يلصق معنا باش تكون لا ريسبسيون والهبطه على طابي شوت ما تكون اون توت سيكوريتي. سافو دير ما يتبليساش ياك، ويحاول يهبط على الكتاف ديالو ويخلي رجليه مفرقين. علاش رجليه مفرقين؟ باش ان ما يهبطولوش على وجهه، يعني كيحاول تكون ديك لا سوبليس في الاول، وثاني حاجه ما يهبطولوش على رجليه. دونك هذه فيما يخص لا ريسبسيون. دونك هذه قلت لكم بالنسبه لي ديمارش بيداغوجيك ديال لا فورماسيون ديال لو سون اون هوتور بور لي جون. كنبدا لهم هذه، انا غير هذا اقتراح ديالي انا، يقدر مدرب اخر يدير مجموعه من الاقتراحات ولا يدير واحد، حيت لان التدريب راه فلسفه وكل واحد خصو يكون عنده فلسفه ديالو طريقه التدريب. اي كنشوف ان هذه لا سيتياسيون دو ريفيرونس مهمه بزاف مع لي ديبيوتون. اش كندير لهم؟ كنساو هذاك اللي العائق او اللي كيشكل مشكل بالنسبه لي زاتليت هو هذاك لو فيراج. داك لو فيراج قلنا لك تيكون واحد لي فورس، واحد القوى تما كتسمى سونتريبوت سونتريفوج. هذوك القوى كيعذبوه شويه في العداء في هذاك في الفيراج. دونك اش كنديروا له؟ كنجيبوا له في واحد لاكورس تكون لينيير، تكون واحد لاكورس تكون مستقيميه ياك، ويدير كما اما دي بلو ولا نحاول اورغانيزي كما بغيت هادو لي برودوي دو اليفاسيون جونو، ويدير غوش دغوات غوش فوق هاد لي بلينت ياك، وينقز بحال شي صاروخ ويطيح في طابي شوت. هادشي يعني كيحاول شنو كنعلموا لاتليت ان ديك لا بيرسيبسيون ديال فرانشيغ لا بار باغ دي سو من التحت ويبقى يهز رجليه هما الاولين، ما خصهاش تكون، خصو يسبق ديما الكتاف ديالو. دونك كيدير غوش دغوات غوش وكينقز بحال شي صاروخ. وهادو كتسموا دي سيتي اسوسيي. عاوتاني يعلموا ديك لا روتاسيون، يقدر طابيتي انه ينقز ويدير روتاسيون ويطيح على ظهره. دونك هنا غير لا كرياسيون ديال لي سيتياسيون. فوالا هنا كما قلنا في الاول ديك سيتياسيون دو ريفيرونس يجي كيجري ويدير امبولسيون ويمشي حتى للطابي دو شوت ياك. نقدروا داك لو بون ولا البلينز بقى نبعدوها بشويه، يعني جا هنا ضرب في الاولى هنا، دونك في الثانيه يجي عاوتاني لهاد المساله هنايا، الثالثه يجي لهنايا، قداش ما بعد صافي دير ان كما قلنا في الاول ان لا هوتور ما فيهش غير فيغ لو هو، في حتى القدام يمشي فيغ لافون، فهمتي؟ يعني انه ما كاينش غير لو هو، يجي كيجري لاتليت ويدير امبولسيون ويمشي بحال اون فوزي اللي بحال واحد الصاروخ. هنا نقدروا ندخلوا له شويه الفيراج في الاول كما هو في مولف، ولفنا له هاد لا بيست دونفول راه مولفها، هاد اللي بالخضر هنايا العداء ولفها. دونك نزيدوا واحد لا كورس اللي تكون سو فورم دو واحد الفيراج بيست دابروش، يجي كيجري فيها ويكمل لامبولسيون ديالو. يقدر عاوتاني نبقى نشونجيو له، المره الاولى يجي نيشان، الثانيه نعوجوا له شويه يدير فيراج عاد يجي، المره الثالثه. دونك لاتليت ولا لو جون اتليت كندخلوا له بشويه هذاك ديك لا كورس ديلون لي سو فورم ديال جي، كنحاول ندخلوها له بشويه لاتليت ديالنا. فوالا هنايا حتى كذلك بالنسبه للديمارش دابرونتيساج ديال لو غران بون حتى هي مهمه. هاد لو بون هذا كيحط الكتاف ديالو ويحط القدام ديالو، ان اونترينمون ديال لا سوبليس، ومنا كيتعلم لاتليت انه يطيح على كتافه بشويه كنعلموه لا ريسبسيون في الطابي دو شوت. فوالا هذا ان اكزومبل لو غران بون كيفاش خصو يدار sur tapis de chute, voilà, au sol avant d'aller sur le tapis, main sur les cuisses. الطريقه باش نخليو لي مان ديالو يخليهم فوق الكويس ديالو ويهبط على الكتاف ديالو هما الاولين. وهذه اللي قلت لكم البارح، عاودت لكم انه وقع لي فيها مشكل. انا قلت لهم الدوج ماشي لو غران بون، مي يطيح بحال واحد الخشبه يرجع اللور بحال هكا في هذه التصويره اللي كتبان، ولكن ما يكونش ديفورماسيون، ما يتعوجش الكور ديالو، يبقى بحال واحد الخشبه ويحاول يطيح على الظهر ديالو. هذه هي الطريقه اللي كتخدم مع الوليدات. وقع لي منها مشكل. فهنا كنقولوا ان لي شوفمون مهم بزاف مهم بزاف في هاد لي سيتياسيون، لانه كيعتبر بحال لا جيمناستيك. دونك il faut faire un peu ديال لا سوبليس، un peu ديال لي شوفمون باش يسخنوا لي زارتيكولاسيون ديال لي زاتليت. دونك انا لا شونديل حتى هي مهمه كوم اونترينمون. هنا طريقه كيفاش تخدم لا شونديل. فوالا الا كان اتليت ان بو مزيان كيدير لا جيمناستيك، دي رولاد اريير ومن موراها عاد يدير لو غران بون، ولا بقى نفاليي لي سيتياسيون دابرونتيساج.
هاد بالنسبه لهاد لي تكنيك حتى حنا كنديروا مع صلاحه مع او نيفو كنديروا هاد لي تكنيك سيرتو بالنسبه لا فوتو اللي في التحت ان الاتليت كيخلي غير رجل وحده والاخرى كيدير لا ايلونسي بالونسي الرجل اليمينيه وكينقز ويحاول يدير الكومبراج باش يهبط لا ريسبسيون على الكتاف ديالو وكيتعلم انه كيفاش يفرونشير لا بار ويدير داك الكاس كما قلنا 1 2 3 كي ان فوا يدوز لو باسان ديالو يهبط يهبط. دونك هنايا كما قلنا اما غولا دافون دي غولا اريير الا كان الاتليت مزيان بوركوا با. كما قلنا هنا في هذا ستيفان اولم قلنا 1 2 3 اون نوفر كيحاول يخلي الراس ديالو كيهبطوا اللور باش كيكبر هذاك القوس في الفوق. ان فوا مورا كيدوز لو باسان تقريبا كل اتليت كيدير لا تكنيك ديالو 1 2 3 ابري كيدير اون كاس كيكاسي باش انه يهبط لو باسان ويطلعوا رجليه للفوق باش يدوزوا لا بار. دونك بالنسبه للديفلوبمون فيزيك ديال لي جون سوتور في لا هوتور قلنا ان لا هوتور مهمه وكتحتاج لا فورس لا كورديناسيون لا سوبليس هادو كاع دي كاليتي فيزيك اللي مهمين بور لو جون اتليت. وبالنسبه هنا اللي نركزوا عليه بالنسبه لا فورس لا فورس مهمه بور لي جون اتليت وكما قلنا خصنا تكون زعما بوكو دو بريكوسيون بالنسبه لونترينور يرد البال بزاف مع زاتليت في لا فورس. ماشي ما نقولوش ان لي جون الصغار ما نديفلوبوش لا فورس كاع بصفه عامه لا ما يمكنش نديفلوبيو عندهم لا فورس مي بكل حذر وبشويه بشويه لان هضرنا كاينين دي فاز كاين لا غروند اونفونس اللي كتبدا ما بين 6 سنين حتى 11 عام. هذه لا غروند اونفونس تيكون كما قلنا لاتليت خصو يديفلوبا سور بليزيور بلون زعما ارتيكولير سور لو بلون اوسوز سكوليتيك ديالو لي موسكل ديالو لا كيديفلوبا اون فاز دو ديفلوبمون. دونك بيسكو هو كيكبر خصنا نردوا البال معاه وان هاد لي زاكتيفيتي كيعاونوه ماشي كيقولوا كانه ما كتخليش يطوال بالعكس هاد لي زاكتيفيتي كيخليو ان العظام ديالو كيقصحوا بواحد الشكل مزيان لا دونسيتي ديالهم كيحاولوا يطوالوا مهمين بزاف هاد المساله هذه يعني لي زاكتيفيتي كيعاونوا. وعاوتاني كاينه كاين لا فاز بوبرتير اللي كتبدا تقريبا ما بين 12 عام 13 14 حتى 15 تقريبا في هاد لي زونفيرون هادو. هاد لاج هذا كنهضر على بنات الدراري باش طولت هاد المده هذه حتى هو قلنا مهم وسيتون زعما اوكازيون بور لونترينور كي ديفلوبا مي دو فيغ اتونسيون هاد المساله لان لا بوبرتي مهمه كتخلي لاتليت انه يكون ابت ويكون صحيح باش انه يهدا مي في هذه المرحله كيبقى يطول لاتليت ما كيبقى في المرحله كيبقى يطول لاتليت والعظام ديالو كيطوالوا بزاف كتكون واحد لا فراجيليتي او نيفو ديال العظام ديالو اللي ردوا معاها البال. دونك وعاد كتجي لا دوزيام فاز ديال لادوليسونس اللي كنقولوا ما بين 16 عام 17 حتى 18 عام. هذا لاج هو اللي مهم اللي فيه يبقى ندير زونطرينمون مزيانين باش ان الاتليت ياخذ بليزيور كاليتي قبل ما يوصل لاج 18 19 عام اللي كيوليو انه كتولي كتصافي ديك الهو نيفو كيبدا يتريني انتريف دو هو نيفو. هذا بالنسبه لا فورس بصفه عامه. بالنسبه لا فيتاس قلنا ان لو سون اون هوتور ما فيهش لا فيتاس لا فيه لا فيتاس هو قلنا واحد لا فيتاس اللي كونترولابل لا بتات ما كيبانش كيجي رابيد بزاف مي في الفيراج كتكون لا رابيد ان غون اتليت اللي يقدر في الفيراج يكون رابيد ويدير امبولسيون صحيحه هذاك هو اللي كيمشي مزيان في لا هوتور وتيكون عند دونك بلوس لي كاليتي الاخرين لا سوبليتي الى غير ذلك. مي بالنسبه اللي كيقدر يجي في الفيراج رابيد ويدير امبولسيون صحيحه كيكون هو اللي كيربح بالنسبه لا فيتاس. وبالنسبه لا فيتاس كنديروا زونطرينمون بالنسبه لي سوتور دو ديال لا هوتور كيديروا دي سيونس ديال لا فيتاس كيديفلوبيو لا فيتاس. دونك اون شيرش ليكسبلوزيفيتي اون شيرش زعما شنو كنسميوها الميسكل ديالو انه يعطينا الطاقه فوالا. هادو مهمين بالنسبه لا فيتاس. دونك كنديروا دي سيونس د لا فيتاس وكنحاولوا نخدموا سيغ زعما دي ديستونس اللي كيكونوا قصار شويه وكتكون لا رابيديتي سوا 20 متر 30 متر 80 متر ولا حتى 100 متر كنخدموا مع الدراري ديال لا هوتور. كذلك لا كورديناسيون مهمه بزاف بوغ لي جون. il faut développer la coordination chez les jeunes وكاين لا كورديناسيون سبيسيفيك ولا كورديناسيون جينيرال. لا كورديناسيون جينيرال هي اللي كنستعملوها كاملين قلنا الفاسيون جون طالون فيس وان يديه مع رجليه لا سانكرونيزاسيون برا جامب وهذا كتسمى جينيرال. وسبيسيفيك اللي عندها علاقه بلا هوتور ويحاول انه كيفاش ينسق ما بين لي سيغمون ديالو باش يدير لو سو ديالو. دونك حتى لا كورديناسيون مهمه في لا تكنيك وجينيرال ولا ملتي فورم هضرنا عليها. كذلك قلنا الكاليتي دابوي البلاسمون لالينيومون الكونسيرفاسيون د لا فيتاس هادو سو سون دي زعما دي كاليتي مهمين
في لا كورديناسيون ملتيفورم ولا كتسمى جينيرال. دونك ندوزو لاكس سانكيام اكس ديالنا اللي هو ديمارش بيداغوجيك بور لو رونفورسمون مسكولار. دونك في هاد لا كنقول لا ميسكولاسيون ولا لو رونفورسمون مسكولار انا غادي نحاول نهضر عليها بصفه عامه و باغ لا سويت نناقشوا لي جون اتليت شنو خصهم يتخدموا عندهم ولا او نيفو كيف خصهم يتخدم عندهم، مي تكون المدرب عنده واحد نظره حول لا musculation ولا le renforcement musculaire. دونك هادو دي لوا فوندامونتال دو لونترينمون دو لا فورس بور لو ديبيتون. دونك باش ندير انا جا عندي اتليت وبغيت ندير له واحد الحصه ديال لا musculation، اول حاجه خصني il faut développer la souplesse articulaire عندك الاتليت، يعني خصو بشويه بشويه ياخذ واحد لي زاكي هما الاولين. développer la force تاع لي طوندون ديالو بشويه بشويه. développer la force du centre du corps، يعني لان كنعرفوا كما شاد لا فوتو هذه، يعني لا بارتي اللي مهمه في الكور واللي كتقدر تخلي لو كور انه يكون كايني ويقدر يتحمل لي شارج، هي هاد لا سانتور بولفيان اللي هي هنا او نيفو ديال الكرش ديالو. علاش لا سانتور بولفيان ولا قلنا هنا ديفلوبي لا فور دو سونتر دو كور؟ لان الا شفنا زعما في الاناتومي ديال لو كور هيومان كيبان لك ان في الصدر ديالو كاين داك لاكاج توغاسيك، في الصدر ديالو كاين دوك العظام او نيفو ديال الصدر. الا شفنا في اللور كاين لا كولون فيرتيبرال، العمود الفقري، هما حتى مع عظام كيخليو زعما الاتليت ولا لا فورم ديال لو كور هيومان كتخليه واقف. مي باغ كونتر او نيفو ديال الكرش ما كاينش شي عظم، ما كاينش سوف دي ميسكل. دونك هذوك لي ميسكل الا ما كانش لا بارتي بولفيان وعنده لي زابدومينو مزيانين وكذا كتكون واحد لا فيبليس او نيفو ديال لو كور ديالو. دونك il faut développer la force ديال لي سونتر دو كور، مهمه حتى هي développer les stabilisateurs que soit ديال لي chevilles ولا ديال لو كور كامل، travailler les mouvements pas les muscles. دونك l'entraîneur هنايا ما يقولش غادي نخدم البيسبس، غدا غادي نخدم لي جيمو ولا نخدم لي مولي. دونك سي با سا، يحاول انه يخدم بلي موفمون سورتو مع لي ديبيتون، يعلمهم انهم لي تكنيك لي بولي، يعلمهم شويه لا غاشي غير لا تكنيك. دونك هنا بلوس لا تكنيك ولا لو موفمون كله، ما يفكرش في لي موسكل. دونك هنا كوم رابيل كنعرفوا ان الموسكل سكوليتيك اللي هي العضله في جسم الانسان ان فيها واحد لادابتاسيون كتادابتا وكتادابتا سولون واحد 3 ديال لي فاكتور اللي هما لونغل دو ترافاي. دونك عندنا الموسكل يقدر انه يتجبد بواحد الطريقه، فهمتي؟ كاين الموسكل كيتجبد شويه، كيقدر يتجبد بزاف الى غير ذلك. دونك هذا نقدروا نخدموا على لو ترافاي لونغل دو ترافاي، سا فو دير لو نيفو دالونجمون بالنسبه للموسكل. كذلك الموسكل يقدر يدير لا كونتراكسيون غابيد ولا يديرها ثقيله. دونك هنا حتى هذه خصنا نخدموا عليها بالنسبه لهذا لادابتاسيون ديال عضله الانسان. وكذلك لا ديوري ديال لو ترافاي، كاين ميسكل يقدر يخدم واحد المده 5 دقائق، كاين كيخدم 10 دقائق. هذا غير كمثال، يعني ان ميسكل تقدر يسيبورتي الخدمه اكثر من واحد الميسكل اخر. دونك هادو دي فاكتور اللي نقدروا نخدموا عليهم بالنسبه لادابتاسيون ديال الميسكل. كذلك لونترينور هادو كيحددوا لو شوا ديال لي زيكزيرسيس اللي غادي يديرهم المدرب. والمدرب خصو باش يدير واحد الحصه ديال لا ميسكولاسيون ولا لو رونفورسمون مسكولير، يقول له دي كيل اكتيفيتي هاد لا ميسكولاسيون، بين واحد دومي فون، واش اتليت ديال لونسي ديال لا فيتاس ديال لي سو. دونك لاكتيفيتي مهمه كتحدد لنا زعما كتحدد لنا لي سيونس ديال لو رونفورسمون مسكولير. كذلك كل اتليت، واش اتليت يلاه جديد او يلاه جديد، واش يلاه جونيور يلاه بادي ولا كادي ا2، واش سينيور. هذا مهم بالنسبه للاتليت، زعما الاتليت كيفاش داير، كاين النيفو دو براتيك، شحال من عام هو كيدير الاتليتيزم، ان شاء الله العام الاول ديالو، العام الثاني الى غير ذلك. وكذلك كاين اوبجيكتيف، واش عندي اوبجيكتيف او نيفو ناسيونال غادي يحاول انه يدير المينيما ديال لي فيديرو، واش يدير مينيما زعما واش خصو يجي الاول في الشامبيونا ناسيونال، واش عنده اوبجيكتيف ديال الشامبيونا اغاب، واش هذاك الشيء كامل كيحدد الترافاي ديال لونترينور. كذلك كوم رابيل ديال لي ميكانيزم دو لا فورس. بالنسبه لا فورس كاينين دي زوتور، كاين جيل كوميتي وكاين واحد لوتور اخر اللي هو بومبا. بالنسبه لهاد جيل كوميتي كيكون الديفلوبمون دو لا فورس هو كيدار باش ديفلوبي لا فورس. شنو كيكون زعما انه كيدار عبر 3 الحوايج، يا اما كتسمى ستركتورو ولا نيرفو ولا ليتيرمون. تيقول واحد الموسكل باش كديفلوبا، يا اما
لا ستركتور ديالها، الشكل ديال هذاك الميوسكل، ça veut dire انه كيتنفخ ولا هنا قال لك il concerne la composition même du muscle اللي هنا. ومني كنقول هذا مهمه، كنقول ليبرتروفي هو العضله ملي كتنفخ شحال ما كنقول ملي كتنفخ شنو كيتزاد فيها. اذا هنا هذا كوم ريبونس تيقول كاينين ان هو اللي هنايا في هذه الفوتو هذه كنعرفوا ان العضله مجموعه من الحزم ديال الالياف، حزم ديال الالياف، وهذوك الالياف فيهم واحد لويفات صغيورين اللي كيتسموا لي ميوفيبري. دونك هاد لي ميوفيبري هما اللي كيتزادوا ماشي الفيبر مسكولار. وهذه كمعلومه تشوف ان الانسان كيكون عنده واحد لو نومبر ديال لي فيبر مسكولار كيبقاو هما. انا بحال دابا الانسان عنده 10 مثال، عنده 10 ديال لي فيبر مسكولار، ملي كيزاد حتى كيموت كيبقاو عنده ميم الفيبر مسكولار. مي اللي كيتزاد ماشي لي فيبر مسكولار، دوك لي ميوفيبري صغيورين هما اللي كيتزادوا تما كيخليو العضله كتزاد. كذلك هما هنا كتبوا لي فيبر مسكولار ولا لو ساركومير في العضله هما اللي كيعطيونا لا كونتراكسيون مسكولار. ليسونسيال ان بالنسبه بور ديفلوبي واحد المسكل اما غادي نلعبوا على لا ستركتور ديالها، على الشكل ديال هذيك المسكل، اما سكون ابل لي فاكتور نيرفو اللي هما لو ريكروتمون. كنعرفوا ان بحال دابا واحد قلنا ليف عضلي كتكون فيه واحد اش كيتسمى كتجي واحد السياله عصبيه لهذاك الليف فاش كتقول له دير واحد لا كونتراكسيون زعما تجمع ياك، وهذيك داك السياله العصبيه كتجيب واحد لينير. هاد لينير كما قلت لنا اما كيكون واحد الفيبر مسكولار فيه غير واحد لونير واحد كيوليو عنده جوج لينير، دونك الا طلبت منه يدير الكونتراكسيون كيولي يدير الكونتراكسيون مجهده حيت كان فيه غير واحد ولا فيه جوج، ابري ولا فيه ثلاثه ديال لي نير، دونك ولا هذاك الفيبر مسكولار كيتجمع. هنا كتسمى لو ريكروتمون ديال لي فيبر مسكول ديال هادو لي فيبر مسكولار. او لا سانكرونيزاسيون كما قلنا فيبر مسكولار فيه ثلاثه ديال لي نير ياك فيبر جاب ثلاثه لي نير، عاوتاني واحد فيبر اخر عنده ثلاثه. دونك هاد لا سانكرونيزاسيون سا فو دير ولا لا كورديناسيون انهم كيتجمعوا في مره، اللي كيتجمعوا في مره يعني كيوليو ولا سانكرونيزاسيون انهم كيحاول ان دوك لي فيبر مسكولار كيتجمعوا في مره. وهنا لا كورديناسيون هو ان العضله كدير لا كونتراكسيون افيك كورديناسيون. فبالنسبه للتيرمون كاين ليلاستيسيتي اللي قلنا في الاول ان العضله فيها كتقدر تجبد ياك، والعضله اللي كتجبد بواحد الشكل زعما فلويدو هكا هي كتكون مزيانه وكتعطينا الطاقه اكثر. دونك كنديفلوبيو هاد ليلاستيسيتي في هذا الميوسكل او لو ريفلكس ميوتاتيك اللي كنخدموه بار هذاك كنبقى نقزوا على ليه هي لا بليومتري كنديفلوبي لو ريفلكس ميوتاتيك. ملي كنعملوا لو ريفلكس ميوتاتيك هو واحد سيستيم دو ديفونس اناش كنديروا العضله كنحاولوا نجبدوها اكثر من القياس وكتعاود ترجع بواحد لو سيستيم ديال لا ديفونس ديالها وكيتسمى لو سيستيم لو ريفلكس ميوتاتيك. دونك هذا غير كوم رابيل بالنسبه للميكانيزم دو لا فورس بالنسبه للجيل كوميتي. هنا لي ريجيم اللي كاينين ديال كنا عارفينهم لي ريجيم دو كونتراكسيون. فوالا كاينه عاود ندوزو هنايا كاين الريجيم ايزوميتريك شويه. هنا في لي ريجيم اللي قلنا ما كيبان ما عرفتش ما بانوش في التليفون. كاين كونسونتريك اكسونتريك ايزوميتريك بليوميتريك. فبالنسبه للكونسونتريك اكسونتريك ايزوميتريك هادو هما لي ريجيم اللي كاينين. وكاين اللي كيزيد بليوميتريك، كاين اللي كيقول لك ودي لا بليوميتري هي ماشي ريجيم دو كونتراكسيون مي هي غير باش ملي كندوزو من ليكسونتريك للكونسونتريك كتسمى بليوميتريك. فنبداو بالليزوميتريك. شنو كنقصدوا بريجيم دو كونتراكسيون ايزوميتريك؟ هو كما كنشوف هاد لا فوتو هادي ملي كيكون لاطليت هز واحد لا شارج هنايا وكيحاول انه ما كيتحركش، ما كيطلع للفوق ما كيهبط لتحت، كيبقى مبلوكي. يكون داك لو بلوكاج كيبقى مبلوكي وكيبقى مغيزيستي لهذيك لا شارج كتسمى ريجيم دو كونتراكسيون ايزوميتريك. فبالنسبه للريجيم دو كونتراكسيون كونسونتريك هو كما كنشوف هاد لا فوتو من هذيك لا شارج كنجيبها عندي وكيكونوا كيقتربوا هذوك لي لوفيي ديال هاد لي ميروس مع كلافيكول مع الراديوس كوبيتوس. هاد العظام ملي كيتقاربوا كتسمى ريجيم دو كونتراكسيون كونسونتريك. غندوزو نشوفوا كل هذاك كيفاش كتخدم الى غير ذلك. فهنا
بالنسبه لهذا لو سيستيم دو كونتراكسيون اللي هو كونسونتريك كنخدموه بزاف ملي كتقرب لا كومبيتيسيون او لا اون بيريود دو كومبيتيسيون. علاش؟ لانه كي سور لو بلان نيرفو الي تري كوتو، دونك اش كيحاول انيرفي لنا لي موسكل، كيخلي لي موسكل كيفيق. دونك بحال دابا هنا كمثال هاد لاتليت اللي كيدير ديفلوبي كوشي كيكون عنده لا بار هابطه ياك، وكيحاول انه يدفعها للفوق فيغ لو او. ملي كيدفعها للفوق كتسمى كونسونتريك. هنا كيدفعها كونسونتريك ويحاول انه بحال دابا يهبطها، يحاول يدفع عاوتاني رابيد، يحاول يهبط لا بار يدفع رابيد. حنا ملي كنعتمدوا على هذيك لاكسيون اللي كيدفع لا بار للفوق كتسمى كونسونتريك، وكتستعمل بزاف اون بيريود دو كومبيتيسيون. او بحال هذا ليكزومبل هذا ديال الميد سيمبول انه يدفع لا بار فيغ لافون. هنا كيستعملوا سحاب لي لونسي الى هضرنا على لي بغا ديالهم. هاد لي زيكزارسيس تلقاهم كيديروهم في وقت بري كومبيتيسيون كومبيتيسيون. بالنسبه لو ريجيم اكسونتريك هو العكس ديالو، مني هذيك لا شارج كنحاول انني ندفعها او نهبطها للتحت، او لا نغيزي هي لا شارج كتهبطني وانا مغيزيستي لها وهبطها، دونك كتسمى اكسونتريك. ونشوف هنا واش كاين دي زيكزامبل. بالنسبه لو ريجيم اكسونتريك هو il engendre une des adaptations importantes amenant à une récupération longue. دونك هذا بالنسبه للاكسونتريك ما كيدارش في بري كومبيتيسيون لا كومبيتيسيون. علاش؟ كيخصو واحد المده طويله بوغ لا ريكوبيراسيون، وصعيب شويه بالنسبه لي جون. ما كنخدموش مع لي جون لو ريجيم اكسونتريك. ولكن شنو هو؟ بحال دابا هاد ديفلوبي كوشي ان داك لاطليت كاين واحد لا شارج كبيره ياك. نعطيو مثال انه نفترضوا كيهز 80 كيلوغرام في 80 كيلو في ديفلوبي كوشي. غادي نحاول نعطيه انا 90 او 100 كيلوغرام، غادي صعيب ما يقدرش يهزها. غادي نحاول نحطها الفوق ويحاول هو يغيزيستي مع الهبطه ديال هي هبطه، وهو كيغيزيستي تتهبط. وخصها بدا هنايا من الباغاد ولا لاد ديال لي زاتليت ولا ديال لونترينور باش ما تهبطش عليه لا بار. دونك هاد لو ريجيم دو كورس هو كيتصاب باغمي لي ريجيم دو كونتراكسيون كيتسمى اكسونتريك. هو مهم بزاف حتى هو كيديفلوبي لنا لا فورس، ولا فورس ما كيديفلوبيها مي ما خصوش يكون قريب لا كومبيتيسيون. بالنسبه لو ريجيم بليومتريك هذا لو ريجيم حتى هو مهم بزاف، واللي كنقولوا خص المدربين يديروا مع العدائين ديالهم باحترازيه. وشكون هو لا بليومتري؟ لا بليومتري هي لو باساج من ليكسونتريك للكونسونتريك. ملي كنقولوا لاطليت ديالنا واحد اكسونتريك من موراها العضله كدير اكسونتريك وكدوز ايميدياتمون لا فاز كونسونتريك بواحد لا فيتاس كتسمى بليومتري. وهذا هنا اللي فاش قلنا ان في هذا لا بليومتري شنو كيوقع للعضله. العضله انها ملي كنديروا اكسونتريك بحال كنعطيوك لان قلنا اكسونتريك. فنعطيو مثال بحال دابا هاد الاكسونتريك شنو قلنا؟ كاينه واحد لاصاج كبيره على العداء كيجي هابطه كتسمى اكسونتريك. دونك حتى هنايا ملي العداء كيكون لو بوا ديال العداء وكيجي هابط به، راه بالنسبه للميسكل كيكون صعيب بزاف، وتيكون كيحاول ان الميسكل في هذه المرحله هذه ملي كيكون كيهبط كيدير اكسونتريك ياك. وصافي دير ان لي ميسكل ديالو كيتجبدوا بزاف اكثر من القياس، وباغ سيستيم دو ديفونس كيحاولوا يرجعوا بزاف باش كيعطيونا الطاقه، كيحاولوا يرجعوا كيعطيونا الطاقه باغ سيستيم دو ديفونس. دونك بحال اللي كنحطوا العضله تحت واحد الضغط باش تعطينا الضغط. هي الا ما تبليتاش العده كيعطيك دي بيرفورمانس مزيان، ولكن كيتبليتاو العدائين بزاف هاد لا بليومتري اللي خصنا نردوا لها البال. دونك لي زيكزيرسيس دو بليومتري امبليك une contraction excentrique, allongement musculaire, كتكون هاد l'allongement كبيره بارابور للمسكل اللي كيعطيها مورا immédiatement suivi d'une contraction concentrique اللي هي raccourcissement. Donc ils font aussi référence au cycle d'étirement raccourcissement ou au réflexe myotatique. Donc le réflexe myotatique كما قلنا هو le système de défense ديال المسكل. Donc بالنسبه لا périodisation ديال لا فورس، لا périodisation de la force اللي هضروا عليها مجموعه من لي زوتور ومن بينهم جيل كوميتي و تيودور بومبا. فبالنسبه للكوميتي هو كيدير دي سيونس ديال لا فورس، كيديفلوبي لا فورس ماكسيمال هي الاولى، ومن موراها لا فورس سبيسيفيك، وكيدوز من الكونسونتريك اكسونتريك ايزومتريك تقريبا هذه الطريقه ديال جيل كوميتي. فبالنسبه لتيودور بومبا هو كيبريكونيزي واحد ليفولوسيون بازي دو لا كونفيرسيون دو لا فورس ماكسيمال. شنو كيدير بومبا؟ هو كيدوز ادابتاسيون اناتوميك هي الاولى، كيدير ليبرتروفي وكيدير موراها لا فورس ماكس، وهاد لا فورس ماكس حتى كيديفلوبيها مزيان، عاد كيدير لا كونفيرسيون ديالها لا جلبغه.
اما لا كونفيرسيون هو كيديفلوبي الميسكل في لا فورس ماكس، عاد كيدير لا كونفيرسيون لا بويسونس ولا لونديرونس بويسونس، ولا عاد كيشوف هو اش من رياضه كدير، وكيحاول انه يوجهك بهاد لا كونفيرسيون ديال لا فورس ماكس كيحولها لداكشي اللي بغا. هذه الطريقه ديال تيودور بومبا، ولا نحاول نشوفوها هنايا بالديتاي. بالنسبه للادابتاسيون اناتوميك هو كيقسموا على العام كامل كما هضرنا البارح، وقلنا ان لا سيزون تيقسمها على بريباراسيون فيزيك جينيرال، بري كومبيتيسيون جينيرال، سبيسيفيك، بري كومبيتيسيون. اذا كيتبعوا هذا لو شومينمون هذا، وكيبدا ادابتاسيون اناتوميك. وتيقول في هذه الادابتاسيون اناتوميك بالنسبه لو ديبيوتون خصها تكون ما بين 8 حتى 10 السيمانات، وبالنسبه للناطق اكسبيريمونتي ما بين 3 ديال السيمانات و5 السيمانات. هذا كيكون العداء يلاه جا العداء كنديروا له ادابتاسيون اناتوميك. دونك هاد لا شارج كتكون بين 30 و 40%. بحال دابا عطيو مثال ان شي عداء كيهز 100% في الدومي سكوات ولا في لابريس، ياك يحاول نعطيو غير 30 فلاشارج او 40 فلاشارج ويزها، ويحاول انه لو نومبر داتولي يكون بين 29. لو ريبيتيسيون هنا ما بين 10 و 15 بالنسبه للديبيتون، ما بين اكسبيريمونتال بين 20 و 25. اذا شنو كنديروا؟ كنحاولوا في هاد لادابتاسيون اناتوميك لي شارج كيكونوا ما يكونوش ماكسيمال، يكونوا شارج اللي هما خفاف شويه، مي لي ريبيتيسيون يكونوا بزاف. وفي هاد لادابتاسيون اناتوميك فيها فين قلنا كنديفلوبيو بالنسبه للاتليت دوك لي طوندون ديال لي طوندون ديالو، فيها كديفلوبا لا سانتور بولفيان، فيها ان مهم هاد لادابتاسيون اناتوميك بوغ لي اتليت سورتو بالنسبه لي اتليت اللي هما ديبيوتون. دونك هنا لو نومبر ديال لي ريبيتيسيون كتكون بين 10 و 15، 20 25 بالنسبه ليكسبيريمونتي. لا دوغي دو توتال ديال الخدمه كتكون بين 20 25 بالنسبه لي ديبيوتون، 30 40 بالنسبه ليكسبيريمونتي. ولا ريكوبيراسيون اونتر لي سيري كتكون دقيقه و30، وما بين لي زاتوليي كتكون ما بين 3 دقائق بالنسبه لي ديبيوتون الى غير ذلك. هذا بالنسبه للادابتاسيون اناتوميك. من مورا كتجي ليبيرتروفي، وليبيرتروفي هي اللي كيستعملوا بزاف في لاصال دي ميسكولاسيون، كيقلبوا العدائين على ان العضلات تكون عندها واحد الحجم كبير، كنسميوها ليبيرتروفي. وهاد ليبيرتروفي هضرنا قبيل عليها كيتزادوا لي ميوفيبغي في العضله. دونك وكيستعملوا كذلك بزاف لي لونسور كيقلبوا على لو بوا. دونك لي لونسور هما تيحاولوا هما تيخدموا على ان ليبيرتروفي الميوسكل يكون عنده واحد الحجم كبير باش يقدر يعطينا الطاقه. هذاك الطريقه ديال لي لونسور. فبالنسبه لليبيرتروفي كيتخدم ما بين 4 حتى 6 ديال لي سيمين. بالنسبه لا شارج كتكون ما بين 70 و 80 في لا شارج. لو نومبر ديكزيرسيس ما بين 6 حتى 9، نومبر دو ريبيتيسيون بين 6 و 12. دونك هنا شنو كنقولوا؟ ملي كنقول واحد لاتليت في اي اباري، نقولوا حنا في لابريس، مشيت لابريس وقلت له هو كيهز 100% في لابريس، قلت له غادي تهز 80 كيلو، اذا 80% ياك، وقلت له غادي دير 8 ديال الضربات، 1 دفع 8 ضربات، 1 2 3. وقلنا هنا لا فيتاس ديكزيكسيون فلتحت تكون لونت، يعني ما نقولش ماشي رابيد، غير بشويه. في لابريس نقول له هز 80 كيلو هو كيهز 100 ياك، ونقول له غادي دير 10 ديال لي ريبيتيسيون. سافو دير 1 2 3، لان لا فيتاس ديكزيكسيون لونت ثقيله. اش نقلب هنايا؟ العضلات اللي كيخدموا غادي تغونفلاو وغادي يعطيونا ليبيرتروفي. هذه هي ما يسمى بالليبيرتروفي، والطابلو غادي يكون عندكم باش تستعملوا. مورا ليبيرتروفي كيدوز لا فورس ماكس. هنا لا فورس ماكس بليزيور مانيير باش كيديفلوبي لا فورس ماكس. Ou la force max représente un facteur important, voire déterminant dans le développement de la force spécifique, bien que sa contribution varie d'un sport à l'autre. Donc, la force max مهمة بالنسبة للسبور كيستعملوها بزاف في السبور وفيها بزاف ديال الطرق. فبالنسبة البومباتيكو بدي بس تعمل لا فورس ماكس خصها بدا لادابتاسيون اناتوميك، تخدمها بواحد الطريقة كبيرة وتعطيها أهميتها وتعطيها وقت كبير بالنسبة لادابتاسيون اناتوميك، باش ان الزاتليت يديفلوبو كما قلنا عندهم هادوك لي ستابيليزاتور وهادوك لي طوندون ديالهم يكونوا ولفوا لا شارج باش انهم يقدروا يخدموا لنا لا فورس ماكس. فبالنسبه للا فورس ماكس قلنا كاينين بليزيور ميثود. نبداو بلا ميثود دو شارج ماكسيمال اللي هي ام سي ام. هاد لا شارج ماكسيمال تيكون سيدي خص تكون ما بين 85% و 100% من لا شارج. لو نومبر ديكزيرسيس ما بين 3 و 5، لو نومبر دو ريبيتيسيون بين 1 و 4. دونك الا واحد لاتليت كما قلنا وخص لا كونتراكسيون تكون رابيد، دونك لا فيتاس ديكزيكسيون تكون رابيد. دونك واحد لاتليت مثال بسيط، نقولوا حنا في لابريس ياك كيهز 100 كيلو
كيهز 100 قلت له انا غتهز 90 كيلو ياك، وقلت له غادي دير واحد 4 ديال ريبيتيسيون وبلا فيتاس، يعني هو كيهز قلنا في 100%. قلت له 90 كيلو يعني راه جاي صعيبه، غادي يكون مزير وغادي يدفعها برجليه، يدير 1 2 3 4 ياك، بهاد هكا لا رابيديتي اللي غادي يدير. دونك هنا كي هاد كنخدموا لا ميثود دو شارج ماكسيمال. وكاين صراحه بزاف د السميات اخرين تقدروا تلقاو في كتب اخرين بزاف د السميات، مي لو برانسيب راه هو هذا اللي كيتبعوه بومبا تقريبا، هو اللي كنستعملوه بزاف، وزعما حتى اخرين لقيتهم غتلقاهم داخلين في هذا الشيء. فبالنسبه للميثود ايزوميتريك قلنا هو ما كتكونش كونتراكسيون، هو ما كيكون لو كور ولا كيكون فيكس، كيهز واحد لا فيكس. فيها دو ميثود، سواء غادي ندير واحد لا شارج لي سوبيريور على لي كاباسيتي ديال لاتليت يبقى مغيزيستي، يبقى مبلوكي، او لا واحد لوبجي اللي يكون فيكس ويحاول انه يدفعوه بواحد الطريقه. اذا هذه كتسمى ايزوميتريك، صافي ما كاينش كونتراكسيون. هنا خص لا شارج تكون بين 80 و 100، نومبر ديكزيرسي يكون بين 4 و 6، لا دوغي دو كونتراكسيون باغ سيري ما بين 6 حتى 12 سكوند. يعني بحال دابا نعطيو مثال، نقول له دير دومي سكوات اللي هي لا دومي سكوات بقى مبلوكي بها، يعني خصني 1 2 3 4 5 6 بركه، حتى كاع كان شي عطيت اللي مزيان حتى لحد 12 بركه، بهذا لي شارج ديال 80 100 كيلو. دونك هذا هو اللي كاين بالنسبه لهاد لا ميثود ايزوميتريك. لانترفال دو روبو بين جوج وثلاثه، بالنسبه للنومبر دو سيري ما بين دقيقه حتى 3 دقائق الى غير الطبق غادي يكون عندكم. فبالنسبه للميثود اكسونتريك واللي قلنا هذه صعيبه بزاف و ريزيرفي اونيكمون بور لي اتليت اكسبيريمونتي اون جينيرال الى اسوسيو ترافاي كونسونتريك. دونك غالبا المدربين كيستعملوا الاكسونتريك مع الكونسونتريك. نعطيو مثال بحال دابا في الديفلوبي كلشي كما قلنا لكم كتكون واحد لاشارج كبيره بزاف، كنبقى نغيزيستي وانا هابط معاها ياك. ملي كتهبط اش كيديروا المدربين؟ كيحيدوا لي شارج، كيقولوا المدرب كيقولوا للعداء دفع عاوتاني رابيد الفوق اكسونتري، كيدفع عاود كيعمروا بلي شارج، كيبقى يغيزيستي مع الهبطه ديالها ويحيدوا لي شارج عاود يدفع للفوق. دونك اغلبيه المدربين كيالترنيو بها بين كونسونتريك لانك كتعطي واحد الريزولتا مزيان. فبالنسبه لي شارج ديال الميثود اكسونتريك كتكون ما بين 110 و 160، ولو نومبر ديكزيرسيس ما بين 3 و 5. الا كان واحد الاتليت بحال ديفلوبي كلشي كيهز 100 ياك، كنعطيو حنا 110 ولا 120 ولا 130 شي حاجه كبيره عليه بزاف ويحاول يغيزيستي في الهبطه معاه. دونك لو نومبر دو سيري باغ اكزيرسيس ما بين 4 و 6، لو نومبر دو سيري باغ سيونس ما بين 20 و 30، غوبو ما بين 3 حتى 6 دقائق. لا فيتاس ديكزيكسيون كتكون لونت اوتوماتيكمون تكون لونت، علاش؟ لانه كيغيزيستي. الا ما كانش لونت بحال دابا واحد لاشارج كبير قلنا له غيزيستي معاها وخلاها تهبط عليه، ما كتكونش خدمه، خصو يغيزيتي بشويه يهبط بشويه. دونك لا فيتاس ديكزيكسيون غادي تكون لونت. دونك هادو هما لي ميثود تقريبا اللي كاينين بالنسبه لا فورس ماكس باش كديفلوبي لا فورس ماكس. دونك كاينه واحد لا فاز اخرى ديال لا كونفيرسيون عاوتاني، كيفاش نخدموا كنخدموا هاد لا فورس ماكس من موراها كنديروا لا كونفيرسيون. بالنسبه لينا حنا كنديروا ليكسبلوزيفيتي، كنحاولوا نديروا بليزيور، كاينه بزاف ديال لي زيكزيرسيس اللي كنخدموا بهم هاد الشيء. نقدروا نخدموا بحال دابا لا فورس ماكس وكان موراها كنديروا لا بليومتري، ولا من موراها لي فولي بون ديسونت، موراها لو بون نقصوا فوق منه. يعني بليزيور ميثود باش اننا كنديروا لا كونفيرسيون ديال لا فورس ماكس ليكسبلوزيفيتي ولا لا بويسونس مسكولار. فوالا هذه غير نهضره شامله شويه على نهضره سطحيه على لا ميسكولاسيون. نتمنى اخواني يكونوا استافدوا شويه من هذا الدوكيمون ديالي. اي ميرسي بور فوتر اتونسيون. شكرا للحضور الكريم.